يا التافه، يا التافه. هذا اني. اي التافه. حتى من شارع صيحوا ليش؟ قول يمه. فرحان يا التافه؟ ها، تضحك فرحان وتونس؟ ايش قاعد تقرا يا التافه؟ منك من الشيطان تافه. اي يمه، شو اسوي؟ ما تقول لي شو اسوي؟ امتحاناتنا حطوها برمضان. امتحاناتك برمضان، ها، وتظل الفطور مو؟ قوم قوم قوم، حضر السفره، حجك الفطور وانا قوم. يلا يمه، وين صرت؟ راح ابدي اكل. ايدك ايدك لك، هذاك مو مالتك، هذاك مالتي. الاكل مالتك هاي جابته بيدي. ايدك. يمه، شنو هاي؟ شو يسموها هاي؟ مرقة فيزياء؟ سندريلا ولا تقعد راحة. شنو هاي؟ افطر افطر. الدعاء يا زباله، الدعاء يا مطي، دعائك. اللهم اني قرأت وعلى الملزمة افطرت والامتحان غدا تحضرت، ذهب الرسوب واتى النجاح ان شاء الله. خزني خزني هذا. طيب، اقرا، طيب هذا. اشتي ليش على التعليل هذا؟ شلون لا؟ اليوم انا دارك، والله انا كلش احبك. يوه، صدق كذب يمه، شنو هاي تعاريفك باردة؟ اي، شو اسوي يمه؟ غير ما لحقت، بس ما يخالف ما يخالف، اضبط شو. هسه مو تدرين بي الاكل البارد يعصبني. ادري بك، والله ادري بك، بس شو اسوي؟ انا حاط بالفرن مفاجاه، اكله تحبها، حارة تموت، كلش طيبه، قوم. اكو اكل يعني غير هذا بالفرن؟ اي، قوم قوم. ابو صاصك يمه. حبيبي، فدوى فدوى القلب، فدوى عليك وعلى خلفتك، هي والله يا زباله. يما، الفصل الثالث بعده ما صاير، تدرين بي انا احبه مقسم، تخليه من وكيت. السلام عليكم. انت عندي؟ انت عندي؟ عمي تباتسي، شو اسمه عندك؟ اخرج، قوم قوم قوم، اقعد اقعد اقعد. يا حبيبي، ايش فيك؟ ايش فيك؟ كابوس كابوس. حلمت بواحد يصب على العالم والعالم كلهم مصدقين. اعرفه هذا، اعرفه اعرفه، بس قوم قوم قوم، حيأذن، قوم. شنو؟ قوم حيأذن. أذن؟ اي، قوم. اصوم؟ ماي ماي يمه، تلاحقيني بماي. شنو مي؟ شنو مي؟ عندك امتحانات، الزم هذا قاص تعاريف مجرش، الزم. يما، ترى لعبت نفسي انت وتعاريفك هاي، شنو الضغط هذا؟ بس هو مو صوت الاهل، صوت التربية اللي تخلي امتحاناتنا برمضان، ما اعرف وين شوية. ساعتين قاعد على الملزمه، طلعت تعاريف مجرشات، ترى ايش تسوي وياي؟ شو تريد تسوي؟ مو صوتك والله، مو صوتك اني، صوت اني، صوت انا اني. كل شي ولا كرامتي يمه. ايه. كل شي ولا كرامتي. ايه، ايش تسوي والله؟ انا اقول لك شو اسوي. ايه والله، سمعني. باكر ما اصوم الا هسه افطر بفراغات. فراغات؟ ايه. لا يا عار الوالدين وبر التقوى والدين، انا اعلمك ايش بعد تسوي لك تعاريف وتعاريف المقسمات زباله. كل شي ولا كرامتي. ايه ايه اي والله، ايه ايه.